موت بينه ما يفينه هذا بشيء يجي موت عنده ترى ملا ما ده يعني كسين ده خانه بديبو تات فيني فينيبو جنس حرام لأن الزيدوس إنك إنسان قال عورة الظاهر قال إن حرام مطلقا إذا نواصل ما هو تنالي على كافر الكلام يعني كالصفات مسلمان صفات ما ده خادي بناي زين بنتلون زيباسي أصل مسلمان بتوضي بناي ده بنتلون نوشلين إن كافر خاص أعمال هذا الله بنتلون زتني كعام وجي مسلمان تشمل فينار بعض العلماء كل زت عام وجي فينتو جدي لكن إذا بنيك قال عورة باين قال يبغى فينتو كين طيب يا كان كده في التفنو كده في التماني أنت يا قلنا فاشي ددوا تاي خودي بادي تو إبا فينون إبا ماني كي صليب إبا ماني صليب إبا فينون يعني كفر لكن منشن وصلني عند الله تكره ما تطلع ما في ستة تطلع ما في فينون إبا يهودي كله علامة يعني لا إبا مانا تند الله تشبه بالفنانين فنانات لاعبين لاعبات ممثلين تشبه قران كلا اصلا ما يتطشدي عندنا مسرحيه بنون اي مسرحيه سواء اسلاميه او كافريه مسرحيه بكلين اصل جات من الكفار ان من الرومان يغرق التشدي ان مو من الاسلام ان تشبه بالكفار الا سلوه ما شاء الله يا زلمه ما خالدين بوردل سل خالد هذا طائفه زبنكي يعني جاسو يعني فارطوا يبقى منش سلمه هذا إلا وزاد داخله زبقوا يعني عمارة سيد هذا ما ديبا رد هذا إن تشبه بالكفار إن كافر تشدين قص عبلا حد شنو مناسين خلصوا أنتوا أبدا خارج أبدا ديبا خدي منا نوله غورا ذاك نوله غورا خارج بلو إمام أبو داود ديبا تمن إبا حدث باسي تين الله بدين دم الغولية بدين ده خدنا كعب عالي في نزوته ما شاء الله ده جاهز ما بدي كبر تشي بدي بس زوته والله مدرك تلو تجمع دونو سلام أقول ما قدين كيف درقت لنكي هات تدوس عبد الله سبحان الله هذا حرام الرسول صلى الله عليه وسلم فرمى بني إسرائيل حرام كده خطة غيرنا خذوا بعدين ما يفشلنا يبقى هذا ما نشوف خنك تودي بدي كذا يعني نظر يبقى يقول لك إنه جاء لمبة زودين فيني لمبة غاز فيني بوله دوا لمبة ما يفر ما تقوله على الشروط يا يبقى كي زتي منه خال لمبة دي بس لمبة لقوا بعدين آت ما تقوله هوري ما تقوله آت دي يا أنتم إيش تفتنا كذي ولا كعب علي هذا أنت أشيدين أصل المدينة يهود نصر علامة عند الله بعضك من هذا من عمل الجاهلية أصلا لعن الله الواصلين ترى لعنت جي بعضك زني سلوه يعني سلفينو طلعم سلوك كل كنيا فيني ترى عند الله ودم سلام بريندي عند خونه بديبو سلوه ده ولا خدون يعني سنة هزار كده علمين ده بتة بازمين بتة يعني الله فاتر بازمين بيكلين تبادل الجاهلية الله يخد ولا تبادل الجاهلية الأولى إن كافر كل خام تين الله سلوه بريندي بورياده جوड़ा बांध दो असल में जुड़ा ही बा मुसलमानों खाम नहीं बा हद शर्मा से सिंफानी من النار لم أراهما من أهل النار لم أراهما إذا كان غير ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة علامة ابن باز رحمه الله بن عثيمين يروا إنه لما كل خد فطبعا ما زي خدين أصلا مدين على إيه من يعني الروم كل علامة إلا عرضك خنين مغلق كافر كلين علامة أنت أشيد أصلا ماذي تخوني كم قدنا علامة شو قدي قول لي حدث شيء ماذي أبدا واضح قدي خور ولا ما كل ما نقدر هذا الله سيزي أنا ذا يعني الدبلانسا مسلمان علامة تخون الله صحابة بدني في النمان ضفيرتين وسامو بوينده يعني سلوه بينيبان دوا يقول تقول دوا بينيبان يتو إلا شلة إلا يعني مسلمان طريقة عند الله خدون دبلة ما دبلة دبلة أوري تشبه بالكفار إبا خانوا وريبو إن دللا موضوع كل موديلات كل زين كحامش بدل موديل تو موديل بدل الطاقي تشبه بالكفار إبا إن دللا اعتماد على التقويم ميلادي يعني ميلادي يعني جانوري في مارس يعني زيني ميلادي أسه تاريخ إن لازم كحامش صار الطاقي إن دللا خدون كافر كل الدول يعني إنجليزي خدا حامش خان خدون منشب بسوس إنجليزي خدا هو ده إكتة يعني منو نامدي كم مزي إنجليش خدا هو يا تو يعني برما خدا هتا هو برميس يا تو شينا خدا هتا هو سبحان الله يتوه بيرنا يا زين كي حامش يتا خدا هتا كم معنا إن تشبه الكفار عمر بن الخطاب تلا خدا يعني خدا عمر بن الخطاب خدا طوال خدا رطانة العجم عجم خدا مات طوال خدا مهم خدا طوال خدا إسلام مده دفلو خدين
تندلا سعد بن أبي وقاص رحمه الله ورضي عنه يبيض ده خدوا منشأ خطأي اللي فارس خطأ خدوا خد ما بالو الجاهلية بعد الإسلام خد ما بالو خد المجوسية بعد الإسلام إسلام بعد أمط المجوسية كنت شيء هذا الله ينكن دينا الله خيبري إذا خدوا منشأ لنا فورا يقول يا سلطوا خدوا إيمانا إن تشبه بالكفار إن الله فوندر نام راكون ديانا إن الله سوزان إن الله جورج إن الله يبوت فوندر نام راكون مايكل إن فوندر نام راكون ودن بوزنيا كافر نام زينكي كافر نام خاصة مسلمان الله خن ميانو إن راكون من تشبه بالكفار هذا حرام ما نشبه يعني دولكن كبيرة جنوجده يعني جنوجده اللي زبين الله سول خالد بشم ماذا منشأ أخذته كنقوله قدنا ماذا زين سلطاني هذا صعب بتل تلاقيه خالد فلا إبا معنا الله الإمام أحمد رحمه الله هذا من عمل مجوس الخاميان هذا الله هذا هذا غورا صعب تل تلاقيه نافذ هذا كنسلية بعدين تو احتفال بالأعياد أعياد الميلاد مثلا عيد ميلاد المنشأ يعني زين كافر كل حفلة قضي إلا احتفال قضون إنه من أعمال بلكن كفر ما نشيب كفر زوي الإمام بن باز وغيره رحمه الله ربط لما كل خيدهم لله حتى ابن تيمية خدي ترى ملام مزي عيد ميلادي نمزه توانا زودي إترى يبقى عند ديو يا تو كسوس بشو شمع بشو شمع ماني مومبتي بشو توانا خده حرام زوي إترى ما توصاد ديو الله يخده ولا تعاون على الإثم والعدوان ينقي توصاد ديو نزوي هذا الله يترى توانا مضد قلنا هذا كافر كل إلا حفرة تبغى يقول له يترى إلا إظهار شعائر يقول له عيد خدي ترى كنتو على دو بسنة هذا بس ما هذا حرام يترى صادون تهني أدون كانت مناسبات فانسيدون هذا من أكبر الكبائر طيب هذا كم مسألة زود ما ده كافر تشبه قدي بنا كنا هذا يا كم مسألة مثلا أعطيكم مثال أقول منشأ دكتي إذا ده مثلا كافر تشمت تاجر إذا كم زود مكيوجي وي أخن زودي له كافر تلقي خو نفيني له إنجليز خاطر نقوله له إذا كم مشاكل قدي بتخاصة تناله إذا كافر تشبه قدي فودي كنا كنا فودي خذ عندنا في الإسلام كان قاعدة خذنا قاعدة كل ما يعني نمي في الشريعة وحظم زدوس إنك حرام قضاء شو تم ده صد للذريعة زين تشبه الكفار صد للذريعة كالله سيزين إنسان ده دين التصدنا لو الله كان صد للذريعة سيزين لا سيزود إنسان قدولي سيزيان خديان في ذاته سيزيان الله خده يا الله أنا حرام دي خديان الله حرام بجنة سيزيان عالمك سيزودي عالمك سيز فاسد ديو عالمك سيز مرة حرام فاسد ديو ده هذا الله بوله حرام كذي فلا يدي هذا الله هذا إلا سيزودي إلا سيزودي إنسان تزودي سيز إلا سيز ما تزودي كافر كله تزودي مثلا تشبه قول زعفر دولي مصيبة تطمدي حاجة تطمزي زود تطمزي خده جائز سيزيان إردفرنا يعني سيزيان قرنا مثلا كافر دلهم تشبه قرن يعني حرام ده خوي بعدين طيب أهم قدي زعفر نقول كافر قدي تدخل لغني بالله نقول مثلا إنت فتنة قدي بود جا قدي خد جائز قدي بعدين إيه كم عند الله خد ظاهريا زين ظاهريا مي خطأ تكذب أما زين عبادة تبغى أسه زين قلبية دلهم ماذا أسه دلهم بتوع كنا أسه نية أسه خدي نمانه هنا ما جائز نهو إيه هذا كم مسألة آخری مسئله هم بعد خودم گویی سر گذار هایی داره کافر داره گویی سرانان مثلا بنتلون جینس فی نهی گذار هایی داره لودی بازداری لگست دیر گادر طيب إيش حكم جائز ولا حرام جائز نك حرام هذه مسألة خدونا خبرتك يقولون خدينا خدنا يعني دشمن ديابر يعني ما كنت تراكن قصة خوي عمر بن الخطاب زمان ماذا بحرين خدنا أحسن ماذا ولا وقا يعني نصراني فادو دقيقة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دي مسلمان فوند ولا زت ولا قال دي فنّة بدرجون أفادي بكون فاتو ما تأتي كل ما دي فلاي تري قولا بندي كل ما دي فلاي تو منشأ هذا عمر بن الخطاب ولا خوي دي دامي ما قد يعني ديا ما قد عمر بن الخطاب راوي خد عمر بن الخطاب زندي ما خد كوشينو خد زين لنا كي هدين كوشي خد كم خد الآن عز الله الإسلام خد الله خد إسلام خد إزداد دي خد فوانينا نوبي خد قال دي تاد دلما بدشنا خد ماري ولا يتاد خد كافر كله ده خد كافر الله خد خانو جاناي ديانا كسناي يتدم حلال ہوگی سبحان الله شوف سويا خد الله أنا لا فوندرا إلا يالوت كافر دشمن كافر يعني كور
এটা يعني نفرتين عاطفة داود يا بريبو طبعا المسألة في بعض القواعد اللي هو قواعد الشيلة كافر دول تشبهوا نمازي يعني المهم بعتدوجي لكن يمكن ما تسجلوها لكن للفائدة كان خاصة مثلا كافر كل كم قلتو لسه ساعتنا شنو معلش قشنا بدي كافر كل كم قلتو عبادات ما ترى عادات خم قلتو لكن أخونا نقولي ترى إذا دفعي مثلا إذا دفع عنه قولي تبي مسلمان كل قولي فادي بينا كنا فادي يعني كافر كل مثلا ترى كم يعني الزمان المزاي ترى مثلا عمامة بنته مثلا ترى أحمر لون أحمر تضبوش بنته تكاهون زين تضبوش ولا بنته مثلا أحمر ترى الزمان بنتين تضبوش بنته الزمان مدي إذا الله خاص الشيء عادة أما تخططين بعد يعني أساسي ده فلاي تذكر كل ستي بلاي أساسي ده عاد دليل ترى طيب كافر كل عاد كل ستي ده فلاي دولي أن نقول ترى خصوصيا نو بل كي بعامو جيجو إن من شيء ترى يقولي عامو جيجو إن شاء الله خاص نو طيب سيزيان قولنا كافر دول تشبه بنا كنوا يبو ولا ما كل جاب ذكي خالد تشبه نو يتقبل طيب لكن إبا شو المازين كافر كتب سولي شو المازين سيزيان نلاقي مسلمان بتوعه إذا تبغى نيجي يعني أنا كم مثلا بنتلون زي سعودية ماذا بنتلون بدنا كافر دول تشبه كلا إذا ماذا لبس يبقى خاص بالمسلمين تشبه بنتلون مسلمان خلنا إذا شو ما جانا يبقى كافر الله بير كافر بنتلون ديك كافر دول خاصة الله فيلبين كده بكون بنتلون فيني طيب لكن سوريا تركيا وغيرها ماذا إنديا وغيرها ماذا فايسان وغيرها ماذا إتلا كيف نه بنتلون من مسلمين كلودا أصل بنتلون بكي كافر كل عادة يبقى ولا لا طيب مع الزمن مع الاستعمار كافر كل دشين قبضة قانون بعد أساسه هين غلا ولا قلت لي مسلمان كل بكينه كافر سلسلة كورة بنتلون بكيه جيه خان رسمي كخوض دلوقي جوي ميسير وغيرها ماذا سوريا وغيرها ماذا عامو جيتا خاص نوع خلاص كافر بولنا أتوه خانة غريبة أنا اللي بنتلون بينا جائز نيجي نجائز ترى الله ولا ما كله ديتا الله بالجائز ليش؟ لأن يبقى خلاص يبقى عام نوع كافر الله يبقى خاص ويجي لكن أنا كم مسألة أسي زودي سيزيان زودي شو يتم ده عارف كل الله حرام ولا حرام يسوي مثلا بنتلون يبقى أخون جائز ويكل كافر خاص نوع يبقى عام لكن بنتلون زودي تايتو دولي حوار وغيره زودي تخاص دولي مثلا حوار زودي أطفال دولي يتم ده حرام يسوي كلا تشبه الله نو حوار تخاص ده طلع بولي أطفال اللي مسألة طبعا كل شيء مسلمان كله قرأ كافر كله أمتيان قرأت كده ده كافر كله قرأت كي طيب كافر كله قرأ أنا إذا فلان مني كافر خميان هذا لا النديم كافر كله هذا هذا سيس قل له هذا النديم كلا هذا أصل ده الله بولي طبعا كل شيء مسألة سي كافر كله مسلمان كله يعني أصل العقيدة بيكون بزرگ الله جوا إن الله عيسى سيدنا النبي عند الله مثلا يعني الله محبت رسول محبتين كافر كنت أصل ذاته لكن إن سيز عقيدة سيز كلين زين كي هر دين ما متفق أسي عندنا مثلا أخلاق زي شو أخلاق مثلا مفقودون عند الله غشانون عند الله منشر خانة هبان إكرام قرين أخلاق قنقو أخلاقين مثلا إن كافر كنت أسي سيزين إن أمر مسلمان كل كافر كدل أبنا كنا بقول لي هذا نوربو كلا إن هر دين ما ده أساس ما أساس الله بولي هر دين ما أساس ما أساس ترى دين أساس ما أساس إن الله لما دي وشم ما ده قرآن توراة وإنجيل ما ده ديلة الله ये मतलब खाना खाने खिलाफ नहीं तो जो मैं खातों को दिला दिया तो क्या होता है कि शबाब जीने बच्चे दिवनी बंतुलन गसीर या बहुत दखाज़ा बच्चे दिवनी तो खास देखिए हाँ तो तशब्बुह बिल्कुफ